احنا اليوم في دار بلقاسم، في دار العتيقة، في دار القديمة، في دار كيفاش كانت كيفاش ولات تويكا مسلعني بيه يعني. ونهج الباشا المعروف بالديار العربي، معروف بالقديم. اليوم باش نحكي لكم على المرمى متاع الدار، على الصنايعية، على دار عربي قديمة فيها غيتشوسي ويتاج، دار عربي فان 18 سيكل، مع طابق علوي مبني في les années 50-60 peut-être. Le projet c'était de réaménager l'ancienne demeure en un hôtel particulier, en une maison d'hôtes, avec toutes les commodités contemporaines بما فيها من تسخين، تكييف. في الدار هذه جددنا الهياكل الكل et on a renouvelé tout le système structurel de la maison. الترميم في العتيق مو سهل، يتطلب جهد معناها مالي مادي، وفيما يخص اللوح نفس العملية. إذا الإنسان يحاول باش يشوف اللوح اللي هو يتماشى مع اللوح القديم، ولو هو قبل كانوا يبنيوا ويعملوا بالبشبان واحد، واليوم ما عادش البشبان، ما عادش تلقاه موجود. إذا إنسان يطيح هي الدار هي بيدها تلقى عنده بلاصة طويلة خرثت، ناخذوا الصالح نعملوه في البقعة اللي أقصر ونجددوا الآخر حسب اللي تتطلب معناها المقاسات اللي موجودة في البيوت. وهي الدار العربي بعد ما توفى وتشوف بيبانة وتشوف شبابيكة وتشوف زليزة وتشوف رخامة وتشوف، هي الطبلو على حالها. كما نشوفوا في هنا في دار بلقاسم كما نخدموا الدروجات، كما الشبابك، كما القنارية، يعني كل شيء الحديد ما عادش مربوط بحاجات، حاجة باهية، حاجة فوق من روعة، خاصة اللي يتقنها الخدمة هذه واللي يعرف يخدم العربي، يعني حاجة هايلة ياسر وحاجة باهية. والحديد كما قلت لكم راه فيه برشا أنواع من القديم للجديد، وكل بلاصة راهو ودي واش تتطلب الخدمة نتاعها. مش كيما مثلا تخدم في سيدي بوسعيد، كيما باش تخدم في تونس، كيما في نهج الباشا، كيما راهو كل بلاصه عندها الرونق نتاعها وعندها الحديد نتاعها مربوطه به. يعني في سيدي بوسعيد نوع، في نهج الباشا نوع، كيما تخدم زاده في بلايص اخرين. والكليونات راهو انت والكليون زاده واش يحب، زاده برشا بلايص زاده الكليون زاده يجيب لك يعطيك الموتيف اللي تخدم عليها. مش كان العربي بركه مربوطين به، هذيك العربي في حاجه بلاصه، والكليونات زاد خدمتهم في بلاصه اخرى. يعني كي يجيبوا لك موديل بالمفروض عليك باش تخدم الموديل اللي يجيبوه لك. بالنسبه للدار هذه عندها قصه كبيره. هذه كان يسكنوا فيها عيال، وكانت من قدره مطايبه حتى واحد لا يقدها، لا يجي ما يقدها، خاطر ورثاء وعائله. وبدينا بشويه بشويه مع الليكيب، تقرشت بالطبيعه على العظم. خدمناها كستيل عربي، كان دوهن كيف كيف دوهن زاد عربي. بالنسبه للفير هذايا عندنا الفير هذايا عنده اكثر من 200 سنه، ويقعد كاليتيه هي بيدها باش الدار تبدا شبابه على القديم نتاعها، من الزيز العربي، من السطح نتاعها، من البيوت نتاعها. كانت لهنا بيت في بيت في بيت في بيت، اللي دار كل عمرها فيها 23 بيت. تدخل البيت تخرج من البيت، منهم البيت هذيا الصاله، قبل تدخل من هنا تعاود تخرج لاخر بيت، وكلها مربوطه ببعضها. وكل بيت شنو هو سرها، وكل بيت كيفاش تنجم تخدمها. اللي توا تبدلت، قبل كانت نوع، توا ولات نوع اخر. توا بالنسبه لازمنا احنا نرجعوها عربي. شنو هو العربي نتاع الدهن ولا نتاع السوفاسير؟ ولا قبل كيفاش كانت، كيفاش توا ولات.
ما تبدلتش ياسر. اما شنو ضفنا لها جديد اللي قعد في الطبع نتاعها. نحن شايخين عليها كي البيبي قد ما تعطيها قد ما تربح، مش تربح فلوس، تربح الخدمه بعد اللي تشوفها. انا كي نخزر للصدار نعمل عليه كيف خدمتي شنو فين وصلتني. كي نشوف الباب اللوح ما نحبش فيه كي ولادي، كي الباب يتضرب نحس عليه خاطر ذاك دمي حطيته. اما شنو الحاجه الباهيه اللي خرجنا دار عربي.